السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. اهلا بيكم في قناتي انتي ملكة مع حنون. النهارده ان شاء الله جايبه لكم حاجة جميلة وظريفة كده وخفيفة وسريعة واقتصادية تعجبنا ان شاء الله وتعجب ولادنا. بس يا ريت قبل ما نبدأ في المقادير نعمل سبسكرايب ولايك وشير ونفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. حاجة هنبدأ بيها هي الشيرة او الشربات بتاعنا. معايا 2 كوب سكر وعليهم كوب ونص مية، ولما يغلي هحط عليه عصرة ليمونة وبعدين هوطي عليه لمدة 10 دقايق. نيجي بقى للمواد الجافة. معايا 2 كوب دقيق وعليهم رشة ملح ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، وهنخلطهم كويس جدا علشان الملح والبيكنج باودر يتخلطوا كويس مع الدقيق. وفي حلة وهحط فيهم كوبايتين مية وتلت كوب زيت واي نكهة. انا هحط نكهة اللوز، انتي حابة مية وردة او اي نكهة انتي حباها حطيها مفيش مشكلة، بس هنحطها بعد ما المية تغلي، مش هنحطها دلوقتي علشان طعمها ما يمررش مننا. رفعت المية على النار لحد ما غليت زي ما انتوا شايفين كده، وبعدين هشيلها من على النار واضيف ليها نكهة اللوز واقلبها كويس، وبعدين اضيف الدقيق. هي بس معلقة واحدة صغيرة. اضيف الدقيق وخلي بالنا كويس قوي ان المية مغلية، وابدأ اعجن بالمعلقة كويس قوي قوي، يعني لحد لما تبدأ تتكون معايا عجينة. وبعدين لما احس ان اللي اقدر اتحمل آه، السخونية بتاعت العجين ابدأ بقى بايديا، يعني لما احس ان هي هديت شوية من السخونية اعجن بايدي كويس عشان اعرف الم العجينة كويس. شايفين عجينة حلوة قوي وطيعة كده وحلوة ما شاء الله لا قوة الا بالله. بعد كده هقسمها زي ما انتوا شايفين. هبدأ اقطع كده كورة واعملها على شكل اسطوانة، وافرد فيها كده على مقاس كده زي البتون ساليه او البقسماط الرفيع، واخليها كلها متساوية عشان الاحجام بتاعة الفيونكة تطلع متساوية معايا. وهبدأ اقطع كده مقاس عقلتين علشان الفيونكة تبقى كلها متساوية معايا. والزيادات اللي باخدها من الاطراف دي بضيفها عادي على العجينة الاساسية وبستخدمها تاني وبشوكة، وهبدأ اضغط على الاطراف بالشكل ده. العجينة بتاعتنا شبيهة شوية لبلح الشام بس من نواه بيض واخف فلافلي كده عنه، وطعمها يعني احلى. وهتكون مناسبة جدا للناس اللي مش بتحب البيض، لان طبعا احنا مش ضايفين لها بيض. من الحاجات اللي بتميز الوصفة بتاعتنا النهاردة الفيونكات الجميلة دي ان هي سهلة وبحاجات كلها موجودة معانا في البيت، يدوب كوبايتين مية وشوية زيت وعملنا حاجة حلوة فرحنا ولادنا. وكمان ممكن نخليهم يشاركونا في التشكيل لان برضو سهل، احنا هنقطع لهم ونديهم الشوكة ويبدأوا يشكلوا هما كمان فهينبسطوا معانا. علشان كده انا سميتها فيونكات السعادة. شكلها جميل وكيوت وولادنا بيفرحوا وندخل السرور على قلبهم هما بيعملوها معانا وبيشكلوها بايديهم. في التوقيت دون بقى هنحط طاسة على البوتاجاز علشان خاطر تسخن معانا عشان ابدأ اقلي الفيونكات الجميلة دي، اقلي فيونكات السعادة بتاعتنا الحلوة دي.
كده خلاص الزيت معايا ساخن وجاهز، وابدأ انزل بالفرنكات بالشكل ده، وما كترش كتير في الطاسة عشان خاطر اعرف اقلبهم. وطبعا هنسويها على درجة حرارة متوسطة، يعني بعد ما الزيت يسخن خالص انزل درجة الحرارة للنص بالظبط، علشان خاطر هي بتحمر بسرعة عشان ما تتحرقش مننا. اول ما تاخد اللون الذهبي اللي انتوا شايفينه ده ابدأ اقلبها. وطبعا في الوقت ده الشيرة بتاعتي اللي انا كنت عاملاها في اول الفيديو بردت خالص، واطلعها هي سخنة على الشربات البارد. كده خلاص هي اتحمرت معايا من الجنبين، وادتنا اللون الذهبي الجميل اللي انتوا شايفينه دون. وهبدأ احطها في الشربات او عسل النحل اللي متوفر عندي او اللي انا حباه. طبعا الشربات بتاعنا يكون تقيل زي ما انتوا شايفين، بنفس المقادير اللي قلتها في اول الفيديو، هيطلع معانا بالسمك كده. هنصفيها من الشربات، مش هنخليها تقعد كتير. وبكده تكون جهزت معايا فيونكات السعيدة، ويكون انتهى الفيديو بتاعنا. ياريت لو امروا اشوفوا قناتي نعملوا سبسكرايب ولايك وشير وفعل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد ودعوة حلوة بظهر الغيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.